جاو خداو معلومات ديالنا. ياك ما سيري كذب عليك. هذا بلاتي سكتني، احترام هادشي اللي كان. هاد الدري نهار اللي سكن انا اللي كنعرفو، وما نعاودش كاش كيدير في ديك الدار، وكنسترو ستة الله وحده. ناري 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 على الصايمك. غير تا دابا جا بغى يخرج عينيه في الباشا. علاش بغيت ناري غرقني اسمك. هادشي انا هنا؟ فوقي. انت قلتي عندي دارنا يسرح فيها جمل، ايوا دي جيرانك وسير سرح هاد الجمل على ما تكريو. مرة في الشهر ولا في شهرين كنقول لها فلان، تيقول لي شنو نوعي ما كتجي غريبه. انا دخلت عنده كنقول ليه خرج من هاد الدار، واش بغيتي ما يخرجوها قرصونك؟ كاين هاد الهضرة ولا لا؟ وليني اختي سمعي، سكتي انا عيمه اختي، سكتي انا عيمه اختي باش تفهمي. وانت دوي على راسك، خلي عليك الناس. وانا كنقول لك الواقع راه ما سمعناش طرطير، انا كنت ناعس انا ديك الساعه، انت اش مالك كتبوق؟ خايبة ليه الطرطيق، انا اللي كنهضر والسيادة باش نقول لك. وتيقول لي هذوك لا مشطار الراجل. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الا كذبت. وانت حنا كنا ناعسين. سالم بشقل واخا تمشي الدار غيمشي معاها وسالات الحفلة. اللي بغيت نقول لك تيقول لك سهل كذاب وعاود سولو. انت قلتي عندك الدار يسرح فيها الجمل، يلا سرح فيها دابا. السلامة، الله يعاونكم. عندك تقول عليا شي كلمة والصحافة كيموتوا عليا.